السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلش أنا لازم أظبط الكاميرا الأول قبل ما إيه معاهم. أهلا بيكم في قناة يوميات عادل معاشات. أتمنى اللي مشتركش في القناة يشترك يا جماعة عشان يجيله كل جديد ويتفرج عليه. ولو عندكم أي اقتراحات أو حاجة التعليقات موجودة، وياريت فضلا وليس أمرا تدوسوا لايك. النهاردة الأستاذ تامر الشاعر بحب أقرأ له حاجات بينزلها، ماشي؟ فبيقول إيه؟ الدنيا حق انتفاع وبس. دنيا حق انتفاع وبس. حق انتفاع يعني الناس اللي مش عارفاه، يعني بياخد الفترة دي لمدة 10 سنين 15 سنة 20 سنة ويسيبها ويمشي، بيدفع حق ال10 سنين اللي هيأجرهم زي قانون جديد كده، ماشي؟ حق الانتفاع في مشروع معين، في إذا كان شراكة، إذا كان ملك، أي حاجة حسب الاتفاق والعقود، في حق انتفاع بهذا الجزء. بعد ما يوضبوا ويعملوا بيسيبوا زي ما هو. دي مهمة، بيسيبوا زي ما هو. أنا مثلا كانت مكان كافتيريا أو جزء على الشاطئ أو جزء في مكان مول، حق انتفاع يا جماعة لمدة 20 سنة. يعني بدفع وأوضب وأعمل كل اللي أنا عايزه وأسيبه زي ما هو بعد ما أوضبه، حسب ما أنا أعرف قانونا، وبسترزق منه أو بستنفع منه في خلال فترة ال20 سنة، وممكن أأجره لغيره حاجة زي كده، او اسيبه زي ما هو واخد بعضي وامشي واخد حقي تاني، ماشي؟ بس هنا الجزء مختلف قوي في حق الانتفاع. هي الدنيا متلخصه في كلمتين، انها بكل اللي فيها حق انتفاع، كل حاجه فيها حق انتفاع. هنشوفها حق الانتفاع هو قصده ايه. مفيش حد بيملك فيها اي حاجه، مفيش حد بيملك فيها اي حاجه. بيقول لك معاك ورق ملكيه لكل حاجه عندك، ورق ملكيه للشقه، ورق ملكيه للعربيه، ورق ملكية للشركة، ورق ملكية لمصيف، شقق في المصايف، ورق ملكية للبنوك، الفلوس اللي في البنوك مثلا. أنا بتكلم أهو، صح؟ شقتك أهو، قال أهو، مع أنا لسه والله يعني ما خدتش بالي. معاك ورق ملكية لكل حاجة عندك، صح؟ ماشي. شقتك عندك ورق ملكية، أرضك عندك ورق ملكية، عربيتك عندك ورق ملكية، حسابك في البنك عندك ورق ملكية، وغيره وغيره. لكن تعال نفكر، نفس الشقة اللي انت فيها دي سواء كان باسمك او باسم والدك، بعد كام سنة ربنا يطول في عمرك راح تبقى باسم حد من اولادك، صح؟ ماشي، خلصنا من الجزئية دي. يبقى انت كنت عايش فيها حق انتفاع وبس لغاية ما تخلص رسالتك، وبعدين تسيبها للي بعدك زي ما سابها ليك اللي قبلك. والدنيا كلها بتلف كده على الكل. الغريب اننا بنتخانق وبنكره ويمكن نقتل بعض على حاجات مش بتاعتنا، ربنا مسلفها لينا نقضي بيها كام يوم وبس او كام سنة وبس. مفيش ملكية حقيقية في الدنيا نهائي، مجرد ملكية وهمية. مجرد ايه؟ ملكية وهمية. مت خلاص، رحت عند ربنا، الحاجات ما بقتش بتاعتك. كل اللي بتعمله ملايين، الشغل زي الشغل كده، انت اشتغلت فترة مثلا لغاية 60 سنة 60، خلاص بتسلم شغلتك لحد تاني، وانت تطلع على المعاش بقى، تاخد كافة الخدمة ولا المعاش وتعيش بقى حياتك، خلاص مهمتك انتهت هنا. بيقول لك زي غرفة الفندق تبقى بتاعتك يومين الإيجار وبعدين ترجع لأصحابها تاني، أو كرسي الطيارة أو القطر أو التاكسي. ركبت الطيارة حق انتفاعك، بتاخد التذكرة بتاعتك لغاية آخر الطريق، خلاص بتنزل بتمشي، خلاص انتهى. القطر برضك بنفس الطريقة، التاكسي بنفس الطريقة. يبقى بتاعك كام ساعة لغاية ما تخلص الرحلة تخلص وبيجي اللي بعدك ياخده. لو فهمت كده هتعمل حاجات كتير حلوة، هتنبسط باللي عندك وتعمل بيه حاجات حلوة تفرح بيها مع كل حبايبك. اقتصد وحوش بحكمة، اقتصد وحوش بحكمة، لكن اوعى تبخل على نفسك وعلى اللي معاك، ماشي؟ كمان هتبطل تتخانق وتضيع وقتك على حاجات تتحلل بشوية تفاهم. يعني شوية تفاهم، لو في حاجات ممكن تخسر عملية تجارية عشان عصبي شوية،
عشان تحكمت اكتر من اللازم، طلبت طمع اكتر من اللازم. لا، لازم نمشي لنفسنا، نمين، نمسك العصايه من النص. بالذات اليومين دول يا جماعه موضوع صعب، اصعب مما تتصوروا. لازم يبقى عندنا حكمه في التصرف في اي حاجه. لازم الجماعه، الناس اللي عماله تتطلق كتير وعندهم عيال، طب استفدتوا ايه؟ انتوا مشكلتكم مع بعضيكم، ده هم ذنبهم ايه؟ يبقى لازم نتحمل وهي تتحمل، ونمشي المركب، اللي موجود يتقضى. لازم نمشي نفسنا، دي الحال، والموجود يتقضى. ندفع الثابت الاول، ندفع الثابت، اهم حاجه ندفع الثابت الاول عشان نعرف ننام محدش يخبط على بابنا. وبعدين المتحرك ده نحركه بمزاجنا، مره يطلع فوق مره ينزل تحت. الثابت والمتحرك ايه يا جماعه في المصاريف؟ الثابت الايجار، ماشي، او الاقساط بتاعت التمليك، ايجار الشقه او اقساط التمليك، او محلات اللي مأجرها او اللي شاريها، اللي بقى اهم حاجه. الكهرباء الثابته، كهرباء، ماشي، الميه، التليفون، النت، باقه النت، باقه التليفون، الحاجات دي كلها، كروت الشحن، الحاجات اللي هي يعتبر اساسيه برضك، دي يعتبر شبه ترفيهيه شويه. ما نحاولش نقعد نتكلم كتير ونصرف على الباقه وهوب تخلص اجيب غيرها. لا، نمشي نفسنا على قدنا. في حاجه مهمه وفي حاجه اهم منها. الاهم ندفع ايجارنا، ماشي. الاكل بقى يتدبر بقى، ما تقدرش انت تقول ايه لا انا هاجل الايجار، طب انت هتنام في الشارع، هو ده الصح؟ بيتك هتسيطر ازاي؟ لازم يكون باب مقفول عليك. يبقى الايجار الاول او الاقساط اللي هتدفعه عشان تنام مستريح، محدش يخبط على بابك. بعد كده الحاجات التانية هتبقى متحركه. حاجات ايه اللي متحركه بقى؟ الاكل والشرب واللبس. اللبس ده خليه دلوقتي، المرض ما فيهوش كلام، لازم البني ادم يتعالج ونعمل حسابه. ما نزنقش نفسنا للاخر، وما تتكلش على حد. ما تقولش حد ده بيديني كل شهر او في حاجه، لا. الا لو ليك معاش، ما انت بتاخده من الحكومه، بتاخده ماشي نفسك بيه. ناس كبيره بالذات، حركوا نفسكم. الشباب الصغيره تشتغل في الاجازه لو هي مش شغاله، لو هي في مدرسه مفيش تشتغل. انا في شباب صغيره اهاليها تعبانه بيشتغلوا في الاجازه، والله العظيم مش شغالين كده دلوقتي، الاجازه كده شغالين. يا ابني شغال لي ما عشان اكون بس فلوس المجموعه، فلوس الدرس، عشان المدرسه ومصاريفها. ابويا كده، ابويا قال لي لا اطلع ويروح يشتغل. وانا عايز بس ايه؟ اخلص الدبلوم. نكمل كلامنا. كمان هتبطل تتخانق وتضيع وقتك على حاجات تتحل بشويه تفاهم. اي حاجه ليها مخرج وتفاهم. العصبيه يا جماعه هتضيع حاجات كتير في حياتنا. اكسر فلوس بس ما تكسرش راحه بالك. تكسر فلوس تدفعها بس ما تكسرش راحه البال. راحه البال مهمه جدا. واوعى تضيع عمرك على حاجات هي في الاخر مش ملكك. صح، مش ملكك. ما انت هتخرج فاضي، وانت جيت فاضي هتخرج فاضي. اللي واخده ورث او اللي واخده مجهود او اللي عملته هتخرج بيه فاضي، وهتديه لولادك. ولادك برضك نفس الطريقه، عمرهم ما حد هياخد حاجه معاه. ابسط اللي حواليك وخليهم يفرحوا. افتكر ان كتير من اللي حوشناه ياما رميناه، ينسينا ان هو عندنا. بيقول لك كتير من اللي حوشناه يا رميناه ينسينا ان هو عندنا. يتلف كده هتفرق معاك كتير، وتكتر من خيرك عشان قلبك يعيش مرتاح. كتر من الحاجات الخيريه اللي بتعملها. اللي بيقول الناس اللي بتحوش او بتشيل اكتر من لازم بيقول لك ايه؟ بيقول لك ابسط اللي حواليك وخليهم يفرحوا. افتكر ان كتير من اللي حوشناه يا رميناه ينسينا ان هو عندنا. جاي يتلف وعدت يعني ده كان عدة اللي هي هدوم معينه انت عندك، ولا انت عندك هدوم شتوي وهدوم صيفي، وجه الموسم وجبت الجديد، خلاص وزع القديم. اديه لحد من حبايبك يا عم، اديه لحد ما تعرفوش حد يلبسه يتدفى بيه في الشتاء، او يفرح بيه ولاده. لو عندك ولادك كبروا الحمد لله، اديه لاي حد اللبس ده العيال يلبسه.
فالخلاصة، افتكر ان الدنيا حق انتفاع، افتكر ان الدنيا مجرد محطة. الكلام ده منقول وجميل وعجبني. طبعا تعليقات جميلة، بيقول يا ريت كل الناس تفهم كده، بس للأسف في ناس الدنيا لاهيهم يا ابني وهي أكبر همهم. أهو الدنيا فعلا حق انتفاع حقيقة، لأننا كلنا نهايتنا الحقيقة الأكبر اللي هي الموت، عشان اللي بعدك يكمل لفتك أو يلفها من أول وجديد. واحد كاتب خسرت 50,000 جنيه، ادعوا لي ربنا يعوض عليا. ربنا يعوض عليك وينزل قلبك فرحة الناس بتدعي له. يعني في ناس محترمة جدا وبتقدر وبتدعي للناس. جزاكم الله كل خير، وإلى الحلقة الجديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.